الوغ اما دابا غادي نتعرفوا على كيفاش ناكلوا لو بواسون اولا السمك. الوغ خصنا نعرفوا اولا شنو هو السمك اللي كنكومونديو فاش كنكونوا مثلا خارجين، سورتو فاش كيكون عندنا ان ديجوني دافير. شتي فاش كتكون خارج راسك غادي لان ريستورون، غادي مع وليداتك، غادي بوحدك مع صحاباتك، tu peux commander اي حاجه تشهيتيها وبغيتيها. بالحق فاش كيكون لنا غداء عمل ولا عشاء عمل كنحاولوا دائما نكومونديو شي حاجه اللي كتكون سهله في الاكل، ما كتبقاش هنايا واش كنعرفوا ناكلوها اولا الطريقه اولا خصنا ضروري اول شيء ناخذوا مثلا تشهيت سمك، ناخذ سمك اللي هو سهل في الاكل، ما فيهش شوك ما فيهش هذا. مثلا نقدر ناخذ ان سومون فيمي ولا نقدر ناخذ يعني شي حاجه اللي ما فيهاش شوك. الوغ دابا غادي نشوفوا كيفاش كيتكال. اول حاجه دائما خصكم تعرفوا انه السمك ما كيتكلش بموس عادي اولا بسكين عادي اولا بحال هكا ان كوتو نورمال، لا. دونك كناخذوا ليه دائما هاد لو كوتو بحال هكذا اولا هاد السكين اللي داير بحال هكذا بهذه الطريقه. الوغ وما كناخذوش وفاش كنبغيو نهزوه في يدينا ما كنهزوش بحال الموس العادي، فكنهزوه دائما بحال ان ستيلو كمسا. الوغ وبيان سور كما شفتوا هذه الفرشيطه ديال لو بواسون كيكون عندها هاد لا بارتي هنايا كروز بحال هكذا. الوغ دابا غادي نشوفوا. الوغ السمك راه ما عمرنا ما كنقطعوه هكذا، ما كيتقطعش. اشنو كنديروا؟ دي فوا كيكون عندك مثلا داك لو سومون اللي كيجي لك هذاك القشره ديالو الفوق، كتجي كتحطي هاد السكين ما بين السمك والقشره وكتبقاي غاديه كتدفعها حتى كتحيد. دونك حنا كنعرفوا انه اي حاجه دائما ما بغيناهاش في لاسيت ديالنا، سواء شوك سواء عظام سواء علفه سواء اي حاجه ما بغيناهاش كنشدوها وكنحطوها دائما الفوق في نفس لوندغوا في التبصيل باش ما كيبقاش التبصيل ديالنا مخربق، كنحط الفوق على اليسار. الوغ دابا غادي نشوفوا كيفاش كناكلوا هاد الموس هذا. سا سيغ فريمون غير باش بور كوبي، يعني بحال جو ديكوب هاد لو بواسون بحال هكذا. دابور كنحيد له كما شفتوا كنحيد له بهذه الطريقه هذه. دونك كنحيد له هاد القشره ديالو، كنحيدو بحال هكذا، كنحيدها فوالا. وكنجي اش كندير؟ جو كوب ماشي بهذه الطريقه، بحال هكذا ها فوالا. اي جو بيك، يعني كيساعدني هذا لو كوتو هذا كيساعدني باش كنجمع لو بواسون في لا فورشيت بهذه الطريقه فوالا اوب وكناكل. دونك هذه هي الطريقه الصحيحه لاكل السمك. الوغ حاجه واحده اخرى دي فوا كنبغي ندير عليه السيترون وما كتبغيش توسخي يديك، دونك اش كديري؟ كتحطي هاد لو كوتو ديالك كتحطيه على جنب ونردو البال. ديما فاش كنبغيو نحطو شي سكين على جنب ما كنحطوش في وسط لاسيت. علاش ما كنحطوش في وسط لاسيت؟ حيت وما كنرجعوش فوق الطبله. اي حاجه هزيناها فوق الطبله ما كنعاودوش نرجعوها فوق الطبله. الوغ دونك علاش ما كنحطوش لداخل؟ حيت تقدري تبغي تهزيه غتلقاه يتوسخ بلا صوص، تقدر تكون اون صوص هنايا فكتوسخ لك يديك. دونك دائما كنخليه خارج شويه لاسيت. الوغ دابا فاش كنبغي كي اللي كيهز السيترون وكيجي بحال هكذا فوق هذا طريقه صحيحه ميني. اشنو كيطرى لك؟ كيتوسخوا لك يديك تعمروا لك بالسيترون. دونك اشنو كندير؟ كنجي كناخذ لاحظوا معايا كنحط لا فورشيت هكذا من الداخل ديال لو سيترون كنحطها ابخي تنقلبها، وهي اللي كندير بحال هكذا، هي اللي كنحاول اوب بواحد الطريقه اللي باش ما يتزلقش ليا من يديا، باش ما تهربش ليا، باش ما تعمرش لي يديا بالسيترون بلو جو دو سيترون. دونك فوالا. وفاش كنكمل كنحيدها بهذه الطريقه هذه اوب وكنرجع كنكمل بيان سور الاكل ديالي. كما قلت لكم هذا كان كيعاوني اولا كيساعدني باش كنلصق السمك في الشوكه، انسويت كناكل بهذه الطريقه فوالا.